اليوم جبنا لكم شيبس الخالد. انا لازم اريد يطلع لي فلوس بالشيبس، هذا ابدا مو اتفاق. تخيلوا حتى ساعة مال ايفون ممكن يطلع. بسم الله، نبلش باول چيس. يا الله يا الله، والله طلع لي ربع. والله العظيم حلو. والله كتبتوا لي يطلع بيه فلوس بس ما صدقت. يلا ان شاء الله بداية خير، ان شاء الله يا رب يطلع لي اكثر. نخلي الربع هنا. يلا هسه عندنا الثاني. يلا يا الله، بسم الله. حلو حلو، الحمد لله، اهم شيء طلع لنا ربع. يلا يا الله، الثالث يطلع بيه. بسم الله بسم الله. حلو، ما يخالف، لحد الان ما يخالف، بس احنا اهم شيء نريد البقيه. بسم الله اخوان، كافي عاد، نريد فلوس كافي. يلا يا الله، الشيس الخامس. المقطع السابق مال شيبس تاكيز جاب 1,200,000 مشاهده. تخيلوا لو بس نص المقطع مخلين متابعه، كان هسه انا عندي 600,000 متابع. اتمنى كل واحد بهذا المقطع يخلي متابعه، يعني اذا جاب المقطع 500,000 مشاهده معناته راح يصير عندي نص مليون متابع. لا حد يقول المتابعة مالتي ما تاثر، والله العظيم كلش تفرق عندي، لان انت ما راح تتابعني، راح تطلع قناتي يم واحد واثنين وثلاثة، وهيك راح تنتشر وتدعمني. وانا اقيم منتجات من 10 بدون ما اجامل. اخذ فره بقناتي، اذا عجبك تابعني واكتب لي بالتعليقات تابعتك، واحاول ارد على كل التعليقات ان شاء الله. ونرجع نشوف الهدايا.